ده كريم الدبيس اللي الأهلي استغنى عنه لصالح شكري اللي مش شايف قدامه من ساعة ما جه الأهلي. كريم الدبيس ده قلنا فيه أشعار وعملنا له فيديوهات كتير جدا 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 الموسم اللي فات عشان يثبت صحة الفيديوهات دي النهاردة بأوفرات وتحركات عاملة زي بتاعة علي معلول أسرع دليفري في مصر. يعني في الكورة دي تحرك أكتر من ممتاز في المساحة الفاضية واستلام الكورة، مش بس كده وكمان تسديدة قوية جدا بشماله ترتطم بالعرض، ودي حاجة ما بقيناش نشوفها من أي باك شمال موجود في الأهلي خالص. ولا تقول لي شكري ولا كوكا، عشان احنا كجمهور الأهلي تعبنا من اللعيبة الموظفين وعايزين لعيبة مهارية. عايزك تركز على الكورة دي برضو، التحرك المثالي بتاعه في ظهر الجناح وفي ظهر الباك اليمين بتاع غزل المحلة، وبعد كده اوفر بالمسطرة يا حبيبي، بالمسطرة على دماغ المهاجم بتاع سيراميكا اللي معرفش يحول الكورة لهدف، رغم ان الاوفر حرفيا مثالي. انا مش هبالغ لو قلت لك ان الدبيس احسن باك شمال دلوقتي في مصر بيقدر يرفع اوفر، عشان دي حقيقة. تحركاته كباك شمال في ظهر الجناح اللي بيلعب عليه وفي ظهر الباك اللي بيلعب عليه مثالية. شوف الكرة دي رغم انها خبطت وراحت له كده رزق بسبب تحركه المميز وتواجده في المكان ده، واي نعم حطها بوش رجله كده وحش، ولكن قدر يوجد فرصة خطيرة لفريقه بسبب تحركاته الذكية. ودي بعد البوستات اللي كنت بنزلها بطالب فيها دايما ان الدبيس يلعب، وان الدبيس من احسن الباكات الشمال المصرية الموجودة على الساحة بتلعب عرضيات. يعني كلام مش وليد الصدفة خالص، أنا الراجل ده كنت بتكلم عليه كتير وكتير وكتير، وكنت شايفه مستقبل النادي الأهلي في الجبهة الشمال، واستغربت جدا من خروجه كصفقة إعارة مع باك شمال آخر حتى لو كان كويس في الوقت ده. أتمنى إن كريم يرجع تاني وينور فريقه النادي الأهلي ونشوف باك شمال مصري قوي في النادي الأهلي.